بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد على السراء والضراء والعافية والبلاء، لا تنال رحمتك إلا برحمتك ولا تدخل جنتك إلا برحمتك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده وابن عبده وابن أمته، ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، صلى عليه الله ما جن الدجى وما أضاءت فلكا شمس الضحى، وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تعالى بمنه وكرمه وفضله وإحسانه أن كما جمعني وإياكم في هذا المكان الطيب المبارك أن يجمعنا إخواناً على سرر متقابلين في جنات النعيم. وبادئ ذي بدء فإني أشكر الله تعالى، ثم أشكر الإخوة القائمين على جمعية الدعوة والإرشاد بأبها على حرصهم على تنسيق هذه الدورة العلمية، والتي كان لنا فيها حظ بأن نشارك بشرح هذا المتن العظيم، متن رسالة أصول التفسير أو مقدمة أصول التفسير كما يسميها البعض لشيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله. وقبل أن ندخل في تفاصيل هذا المتن، ثمة أمور لابد أن نشير إليها إشارات سريعة، وخاصة أننا الآن نجتمع على مائدة العلم، والاجتماع على مائدة العلم وفي بيت من بيوت الله تعالى، وما منا أحد أتى إلى هذا المكان إلا من أجل هذه المائدة، فهذا يعني أن العبد سيكون حريصاً كل الحرص، وطالب العلم بالأخص، على أن يستحضر النية الخالصة وهو يجلس في مثل هذا المجلس. السلف رحمهم الله كانوا دائماً يتواصون بتعاهد هذه النيات. الإمام أحمد كان يقول لولده عبد الله: يا بني انوي الخير فإنك لا تزال بخير ما نويت الخير. ونحن نعلم بل ونقرأ في كل جمعة آخر آية من سورة الكهف، وهي قول الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. هنا ملحظ مهم، أن الله قال ولا يشرك بعبادة ربه، ولم يقل ولا يشرك فقط. طيب، لماذا نص على العبادة؟ لأن الله لا يقبل من العبادة قولا أو عملا إلا ما كان خالصا لوجهه. إذا ليس المراد فقط التوحيد كما يفسرها البعض، وإنما الأمر أعم: من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، وهذه متابعة النبي صلى الله عليه وسلم: ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ومن أجمع ما ذكر في بيان معنى الإخلاص ما ذكره المحاسبي ابن الحارث رحمه الله، حيث قال: الإخلاص هو إخراج الخلق عن معاملة الرب، بمعنى أن كل أمر من أمور الدنيا خلقه الله، إذا أردت أن تكون مخلصاً فلا تجعل له نصيب من حظ الآخرة، خاصة في طلب العلم. ثم يأتي أمر أعظم من الإخلاص، وهو أن طالب العلم ينبغي أن يقرع باب صدق الإخلاص، وليس فقط الإخلاص. الإخلاص
يكون فيه باطن الإنسان وظاهره سواء. صدق الإخلاص ينبغي أن يكون فيه الباطن خيرا من الظاهر، وهذه مرتبة عليا ذكرها ابن القيم عليه رحمة الله في المدارج، ومما ينبغي أن يتلمسها طالب العلم أن يعتني بصدق الإخلاص، فهو ليس فقط مخلص ولكنه ينشد المرتبة العليا. وهذا ما كان ينبغي أن يكون في كل عمل من أعمال الجوارح أو عمل أو قول من أعمال وأقوال القلوب أو أقوال اللسان. الأمر الآخر الذي ينبغي أيضا أن ننبه عليه أننا عندما نتحدث عن مقدمة أصول التفسير فنحن نتحدث عن علم ارتبط بالقرآن بشكل مباشر، والعلم الذي يرتبط بالقرآن له خطورة، لأن العبد الذي يتقلد زمام الحديث عن تفسير كلام الله تعالى لا بد أن يحذر من أن يزل لسانه أو قلمه بزلة يحمل تبعتها عند الله يوم القيامة. لماذا؟ لأن التفسير عموما هو حديث عن بيان مراد الله تعالى من كلامه، ومن هو الذي يجرأ أن يجتهد في بيان مراد الله جل وعلا من كلامه إذا لم يكن الله تعالى هو الذي بين مراده أو بينه رسوله صلى الله عليه وسلم أو أولئك أصحاب القرون المفضلة من صحابة وتابعين وتابعيهم وسلف الأمة الذين كانوا أقرب عهدا لنزول القرآن وألصق بالنبي عليه الصلاة والسلام وأفصح لغة ممن جاء بعده. إذن الأمر خطير. وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: من قال على الله بغير علم فليتبوأ مقعده من النار. إذن المسألة تحتاج من طالب العلم أن يكون على حذر عندما يتحدث في تفسير كلام الله تعالى، ولا يظن أن الأمر يسير وأن القرآن مفهوم وأننا كلنا نستطيع أن نفهم القرآن. هناك فرق بين التفسير للقرآن وبين التدبر للقرآن، وهذا سيأتينا إن شاء الله لاحقا. هذه أمور أنا أردت أن أجعلها في البداية حتى يتعاهد الإنسان نفسه في ذلك، واحرص دائما أن تقول في دعائك: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلمه وأستغفرك من الذنب الذي لا أعلمه. هذا مما يجدد عند العبد إخلاصه ويجعل مسألة الإخلاص حاضرة أمام عينيه بشكل مستمر. أما بالنسبة لهذا المتن الذي سوف نتناوله بالتعليق، وأنا قلت التعليق لأن حقيقة أن شرح كل كلمة من هذا المتن لا تكفيها دورة في 3 أيام على مجلسي، ولكني سأحاول أن ألملم شتات هذا الشرح ما استطعت إلى ذلك سبيلا من خلال طريقة معينة سوف نسير عليها في شرح هذا المتن، وهي ملخصها في 3 أمور. أولا، سوف نقرأ المتن وسيقوم القارئ بالقراءة، وبعد أن يقرأ كل مقطع سنمر عليه سنضع له عنوانا يناسب هذا المقطع، ونحاول أن نبين الكلمات الغامضة التي تحتاج إلى توضيح. فإذا انتهينا من القسم الذي أريد قراءته متصلا سوف أطرح لكم مسائل متعددة على هذا القسم ومرتبطة بالمتن الذي ذكره شيخ الإسلام، ونبين أقوال العلماء في هذه المسألة ما بين مثال أو دليل أو ترجيح أو غيره. هذه الطريقة التي سنسير عليها في شرح هذا المتن، ولن نقف مع كل كلمة سيقرأها القارئ أثناء القراءة. لماذا ندرس هذا المتن، متن رسالة شيخ الإسلام؟ لماذا هذه الدورة أصلا تقام؟ الحقيقة أن هناك أهداف نريد تحقيقها من دراسة
هذا المتن في هذه الدورة. أول هدف أن يشعر طالب العلم أنه فعلا يطلب العلم الشرعي. نحن في زمن كثر عندنا الاستماع والمشاهدة أكثر من التلقي، والحقيقة أن الاستماع والمشاهدة فيها خير كثير، ولكن تلقي العلم كما تلقاه السابقون يبقى له حظه من الفائدة العظيمة لطالب العلم. ولهذا إذا وفق طالب العلم إلى أن يثني ركبته في المجلس أو في المسجد ويتناول متنا شرحا وتعليقا، فلا شك أن هذا من أعظم الأعمال التي يعملها الإنسان في عباداته، وهي طلب العلم، بل إنها مقدمة أيضا حتى على بعض النوافل التي يتنفل بها العبد في صلواته. إذن تحقيق طلب العلم الشرعي هدف من أهداف إقامة مثل هذه الدورة. أيضا الحرص على الخيرية والفضل التي وعد بها من تعلم القرآن وعلمه. وهنا ملحظ مهم، أن قول النبي عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه ليس فيه قصر للخيرية على تعليم حروف القرآن فقط، وإنما الخيرية تشمل تعليم الحروف وتعليم المعاني وتعليم التفسير، وكل ما يتعلق بالآية القرآنية فإن تعليمه وتعلمه داخل في هذه الخيرية. وهذا يجعل العبد يحرص على أن يقرع باب تعلم هذا العلم العظيم، علم تفسير كلام الله جل وعلا. أيضا من الأهداف التي نريد تحقيقها إتقان موضوعات رسالة شيخ الإسلام والمسائل التي اشتملت عليها. هذه الرسالة كما سيأتينا إن شاء الله كتبها شيخ الإسلام من إملائه، يعني ما جلس يجمع المصادر والمراجع ويكتب لنا هذا المتن، لا، كتبها من حفظه. فكل ما ذكر شيخ الإسلام يحتاج إلى أن نقف معه، ليس لأنه كلام معصوم أبدا، ولكن لأننا سنضيف عليه ما يحتاج إلى إضافة، وسنوضح ما يحتاج إلى توضيح، وسنعلق على ما يحتاج إلى تعليق. ولهذا هذه الرسالة تعتبر أصل عظيم من الأصول التي ذكرها العلماء في علم أصول التفسير. أيضا من الأهداف التي نريد أن نحققها من دراسة هذا المتن جمع القواعد التفسيرية والعلمية التي وردت في رسالة شيخ الإسلام. شيخ الإسلام ذكر قواعدا في التفسير وقواعدا في الترجيح، سنشير إليها وسنعلم عليها في المتن ونوضح هذه القواعد. أيضا نحتاج إلى التعريف بالكتب التي يحتاج إليها طالب العلم في هذا الفن من فنون العلم، وكذلك سنبين أهم الشروح التي نحتاجها في مثل هذا المتن من أجل أن يكون طالب العلم على بصيرة لماذا يدرس هذا المتن. الجزئية الأخرى أيضا التي أريد أن أذكرها في البداية وهي أهم الطبعات التي طبعت في شرح هذه الرسالة. من أفضل الطبعات التي طبعت في شرح هذه الرسالة الطبعة التي حققها الدكتور عدنان زرزور. والحقيقة أن هذه الطبعة طبعة قيمة ونفيسة، والأصل أن طالب العلم ما يهمل اقتناءها. هذا من ناحية الطبعات التي طبعت في هذا الكتاب. هناك طبعة أخرى وهي محققة، وهذه الطبعة أثنى عليها كثير من الشراح بتحقيق عثمان جاد الله، وهي من أفضل الطبعات المحققة في مقدمة شيخ الإسلام في أصول التفسير.
أيضا الأستاذ الدكتور مساعد الطيار له شرح لمقدمة أصول التفسير، وسنعتمد عليه كثيرا في شرح هذه المقدمة أو هذه الرسالة، وحري بطالب العلم أن يقتنيها، فهي نفيسة وقيمة. وهناك شروح أخرى غيرها، منها شرح للشيخ بن عثيمين رحمه الله، وشرح للشيخ الدكتور صالح العصيمي، وشرح آخر أيضا للشيخ صالح آل الشيخ، وجميعها شروح قيمة ونافعة. لكني أنا ارتضيت لكم الشرح الذي أخذت منه معظم ما سأذكره لكم، شرح الدكتور مساعد الطيار، لأنه متأخر على هذه الشروح، وذكر أغلب ما ذكر في تلك الشروح وزاد عليه، ونحن تعنينا الزيادة أيضا التي لم تذكر، لأنها تصب في تحقيق هدف من أهداف هذه الدورة، وهو الوقوف على المسائل التي ذكرها شيخ الإسلام في هذا المتن. أيضا من الأمور التي سننبه عليها قبل البدء في متن الرسالة هو أهمية هذه الرسالة. أهمية هذه الرسالة، أنا ذكرت قبل قليل أهمية الدورة، الآن نريد أن نعرف أهمية هذه الرسالة. أول أهمية تتعلق بهذه الرسالة أنها متعلقة بأصول علم من أهم العلوم الشرعية وأشرفها على الإطلاق، وهو علم التفسير. ولذلك ما ينبغي للمتخصصين في التفسير أو الذين يقرعون باب طلب العلم في التفسير أن يهمل أن يبدأ أول ما يبدأ برسالة شيخ الإسلام. أيضا هذه الرسالة اشتملت على قواعد مهمة يحتاجها كل طالب علم في فهم القرآن ومعرفة تفسيره، ولأنها مشتملة على قواعد فلا بد من دراسة هذه الرسالة. ولهذا ظهر عندنا بعض المتأخرين من العلماء الذين كتبوا في القواعد، مثل الدكتور خالد السبت في قواعد التفسير، مثل الدكتور عبد العزيز أو الدكتور حسين الحربي في قواعد الترجيح عند المفسرين، وهم حقيقة استقوا كثيرا من رسالة شيخ الإسلام في هذه المقدمة. أيضا من أهمية هذه الرسالة أنها تعد من أهم ما كتب في أصول التفسير، من أهم ما كتب في أصول التفسير، إن هناك ما كتب في أصول التفسير قديما وحديثا وسأبينه، لكن هذه الرسالة تعتبر من أهم ما كتب على الإطلاق. أيضا من أهمية هذه الرسالة مكانة مؤلفها. أنتم تعرفون أن الرسالة لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية، وهذا رجل كلنا نعلم أنه تميز بغزارة علمه وسعة اطلاعه ومقدرته على ضبط الأصول والقواعد وقوة ترجيحاته وتحريراته. هذه كلها أمور تجعلنا بحاجة فعلا أن نقف مع مثل هذه الرسالة. وحتى لا أطيل كثيرا في ترجمة شيخ الإسلام، أنا سأحيلكم على 4 مصادر يرجع إليها في ترجمة شيخ الإسلام لشهرته ولمعرفتنا جميعا بشيخ الإسلام رحمه الله، لكن هذه تعين طالب العلم على القراءة في سيرته أكثر، وأنا أوصيكم بذلك، لأن من يقرأ في سير العلماء فإن هذا يشحذ همته إلى الطلب، وخاصة أن شيخ الإسلام رحمه الله عاش ما بين سنة 661 و 728، يعني عاش تقريبا 67 سنة، ومع ذلك فقد ترك لنا ميراثا علميا عظيما قل أن تجد مثل هذا الميراث عند من يعمر مثل هذا العمر أو أكثر منه. من أهم هذه المؤلفات كتاب اسمه العقود الدرية من مناقب شيخ الإسلام أحمد بن تيمية. هذا الكتاب لشمس الدين محمد بن أحمد بن عبد الهادي الدمشقي، العقود الدرية من مناقب شيخ الإسلام أحمد بن تيمية. أيضا من الكتب التي يستفاد منها في ترجمة شيخ الإسلام كتاب الأعلام العلية في مناقب الإمام ابن تيمية
للشيخ مرعي بن يوسف الحنبلي المصري، الأعلام العلية في مناقب الإمام ابن تيمية. أيضا من المؤلفات الكواكب الدرية في مناقب الإمام ابن تيمية، الكتاب السابق لسراج الدين عمر بن علي البغدادي البزار، كتاب الأعلام العلية في مناقب الإمام ابن تيمية لسراج الدين عمر بن علي البغدادي البزار. أما الكواكب الدرية في مناقب الإمام ابن تيمية للشيخ مرعي بن يوسف الحنبلي المصري. الكتاب الرابع الجامع لسيرة شيخ الإسلام ابن تيمية خلال 7 قرون، الجامع لسيرة شيخ الإسلام ابن تيمية خلال 7 قرون. جمع هذا الكتاب الشيخان المحققان محمد عزيز شمس وعلي بن محمد العمران. هذه المصادر الأربعة من أجمل ما كتب في التعريف بشيخ الإسلام والوقوف مع سيرته العطرة. انتقل الآن إلى مسألة أخرى هامة، وهي عنوان هذه المقدمة. عنوان هذه المقدمة، طبعا كلكم ترون على غلاف المتن عبارة مقدمة في أصول التفسير. الحقيقة أن هذا المسمى ليس من صنع شيخ الإسلام. مقدمة في أصول التفسير ليس هذا المسمى من صنع شيخ الإسلام، بل هذا من صنع القاضي الحنبلي محمد جميل الشطي. إذن تسمية المتن مقدمة في أصول التفسير ليس لشيخ الإسلام، وإنما هو لمحمد ابن جميل الشطي، والذي نشر رسالة شيخ الإسلام عام 1355. وهذا الكلام ذكره الدكتور عدنان زرزور في شرحه لمقدمة شيخ الإسلام. هذه مسألة مهمة حتى تكون واضحة لدى الجميع. طيب، ما الذي قاله شيخ الإسلام إذن حتى جعل الناس يظنون أن عنوان الرسالة مقدمة في أصول التفسير؟ قال شيخ الإسلام: قد سألني بعض الإخوان أن أكتب له مقدمة تتضمن قواعد كلية تعين على فهم القرآن تفسيره ومعانيه والتمييز بين الحق وأنواع الأباطيل والتنبيه على الدليل الفاصل بين الأقاويل. هذا كلام شيخ الإسلام. إذن هو لم يسميها مقدمة في أصول التفسير، هو سماها قواعد كلية تعين على فهم القرآن ومعرفة تفسيره ومعانيه. إذن المسمى حتى من نص كلام شيخ الإسلام ليس له، هو كما ذكرنا لمحمد بن جميل الشطي. طيب، مسألة أخرى أيضا: متى كتب شيخ الإسلام هذه المقدمة؟ هذه أيضا مسألة نريد أن نعرف متى كتب شيخ الإسلام. من خلال قراءة الرسالة اللي كتبها شيخ الإسلام لا يظهر تاريخ الكتابة، حتى النسخ التي قام العلماء بتحقيقها، نسخ الخطية، ما ظهر فيها التاريخ. ولكن ابن القيم عليه رحمة الله في مدارج السالكين ذكر كلاما يمكن أن يفيد عن وقت كتابة هذه المقدمة، حيث قال: وبعث إلي، ابن القيم يقول عن شيخه ابن تيمية، يقول: وبعث إلي في آخر عمره قاعدة في التفسير بخطه. هذه العبارة نص عليها ابن القيم عليه رحمة الله في مدارج السالكين. هذه العبارة قد تشير إلى أن القاعدة التي بعث بها شيخ الإسلام إلى ابن القيم هي هذه المقدمة التي بين أيدينا. هذا هو فقط القول الوحيد الذي نستطيع أن نبني عليه بأنها كتبت في أواخر حياته رحمه الله
ورضي عنه. ما هي الموضوعات التي تناولتها رسالة شيخ الإسلام ابن تيمية؟ العلماء كل من يقوم بشرح هذه الرسالة وكل من يقوم بتحقيقها يضع لها موضوعات. أنا سأكتفي بأن أذكر لكم الموضوعات التي ذكرها الدكتور عدنان زرزور والموضوعات التي ذكرها الدكتور مساعد الطيار، ثم بعد ذلك ننتقل إلى مسألة أخرى. الدكتور عدنان زرزور قسم هذه الرسالة إلى 5 فصول. قسم هذه الرسالة إلى 5 فصول. الفصل الأول قرر فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم بين معاني القرآن لأصحابه كما بين لهم ألفاظه. هذا الفصل الأول، وهذا سيأتينا إن شاء الله بالتفصيل في القادم بإذن الله. الفصل الثاني الخلاف الواقع بين السلف في التفسير، وأنه من اختلاف التنوع في الغالب. الفصل الثاني عند عدنان زرزور الخلاف الواقع بين السلف في التفسير، وأنه من اختلاف التنوع في الغالب. الفصل الثالث النوع الأول من أسباب الاختلاف الواقع في التفسير. النوع الأول من أسباب الاختلاف الواقع في التفسير. الفصل الرابع النوع الثاني من أسباب الاختلاف في التفسير. الفصل الخامس أحسن طرق التفسير وحكم التفسير بالرأي. هذه الموضوعات التي وضعها عدنان زرزور في تقسيمه لموضوعات هذه الرسالة. دكتور مساعد الطيار قسمها إلى أقسام وليس فصول، وكانت أيضا 5 أقسام. القسم الأول بيان النبي صلى الله عليه وسلم معاني القرآن وألفاظه للصحابة. بيان النبي صلى الله عليه وسلم معاني القرآن وألفاظه للصحابة. القسم الثاني اختلاف التنوع والتضاد في التفسير. اختلاف التنوع والتضاد في التفسير. القسم الثالث سبب الاختلاف من جهة المنقول ومن جهة الاستدلال. سبب الاختلاف من جهة المنقول ومن جهة الاستدلال. القسم الرابع أحسن طرق التفسير. القسم الخامس التفسير بالرأي. هذه 5 أقسام ذكرها الدكتور مساعد في تقسيم لموضوعات هذه الرسالة. الآن سأنتقل إلى مسألة أخرى، وهي مسألة التعريف بموضوع هذه الرسالة. هذه الرسالة كما تعرفون وكما هو ظاهر أمامكم في أصول التفسير. إذن موضوعها هو أصول التفسير. إذا كنا نتكلم عن أصول التفسير، وقد بينا قبل قليل أن المقدمة ليست هي المسمى الذي ذكر شيخ الإسلام، نحتاج أن نعرف الأصول ونحتاج أن نعرف التفسير. وهذه مسألة أنا سأذكرها بإيجاز، وإلا الحديث فيها يطول. أولاً نريد أن نعرف أصول التفسير. أصول التفسير مركب من كلمتين. كلمة أصول وهي جمع مفرده أصل، والأصل في اللغة أسفل الشيء وأساسه، ويطلق الأصل على مبدأ الشيء وما يبنى عليه غيره، وعبر عنه بعضهم بأنه ما يفتقر إليه غيره ولا يفتقر هو إلى غيره. هذا معنى الأصل. طبعا الأصل عندنا عند طلاب العلم إذا أردنا أن نبحث عن معنى كلمة
عند لغة العرب فيجب أن نذهب إلى كتب المعاجم. ومن كتب المعاجم التي لا ينبغي أن يهمل طالب العلم الذهاب إليها عندما يريد أن يحرر أصل كلمة من الكلمات كتاب العين للخليل بن أحمد الفراهيدي، وهو من أقدمها، والخليل ما أكمله، الذي أكمله تلميذه سيبويه. كذلك من الكتب المهمة في هذا الباب تهذيب اللغة للإمام الأزهري، هذا كتاب مهم لطالب العلم يجب أن يذهب إليه. كذلك من الكتب المهمة في المعاجم معجم مقاييس اللغة لابن فارس. هذه ثلاثة متقدمة، يفترض أن طالب العلم ما يهمل الرجوع إليها. في غيرها أيضا مثل جمهرة اللغة، وفي مثلها تهذيب الصحاح، ولكن هذه الثلاث تعتبر من أجمعها وأقدمها. ثم بعد ذلك يأتينا لسان العرب لابن منظور. هذه كتب معاجم مفترض أن طالب العلم ما يهمل الرجوع إليها عند البحث عن أصل كلمة. فإذا كانت الكلمة لها علاقة بعلم من العلوم، سواء كان علم أصول الفقه ولا علم الفقه ولا علم التفسير أو الحديث، فينبغي أيضا أن نذهب إلى تحرير المصطلح عند أصحاب هذا العلم، ولا نكتفي فقط بأصل الكلمة في لغة العرب. ونحتاج أيضا عندما تكون الكلمة من الكلمات الغريبة في القرآن أن نذهب إلى كتب غريب القرآن ونحرر منها معنى الكلمة، مثل كتاب غريب القرآن لابن قتيبة، وكتاب المفردات في غريب القرآن للراغب الأصفهاني، وغيرها أيضا من كتب الغريب المتقدمة والمتأخرة. إذن هذا الأصل اللغوي لكلمة أصول. وبعضهم أيضا ذكر في معنى كلمة أصول أنها مثل القاعدة، والقاعدة الأساس. أما بالنسبة لكلمة تفسير، فالتفسير في اللغة مأخوذ من مادة فسر، ومعناها ظهور الشيء وكشفه وبيانه، ومنه الكشف عن المعنى الغامض. وهذا يعني أن التفسير فيه الإيضاح وفيه الظهور وفيه الكشف وفيه البيان. أما تعريف التفسير في اصطلاحات علماء التفسير فله تعريفات كثيرة، أنا سأذكر جملة منها على وجه العجالة، ويعود الطالب العلم بعد ذلك إلى العلماء الذين تحدثوا عن معنى التفسير. من التعريفات الاصطلاحية للتفسير أنه علم نزول الآية وسورتها وأقاصيصها والإشارات النازلة فيها، ثم ترتيب مكيها ومدنيها ومحكمها ومتشابهها وناسخها ومنسوخها وخاصها وعامها ومطلقها ومقيدها ومجملها ومفسرها. أنا كان يحدثني الإخوة المنسقين قبل الدورة بأن هناك أسئلة ممكن أنا أسأل فيها الحاضرين ويجيبون عليها ويكون لهم جوائز. أنا سأسأل الآن السؤال الأول: ماذا تلاحظون على هذا التعريف الذي ذكرته لكم قبل قليل في تعريف التفسير؟ لاحظوا معي، تعريف التفسير علم نزول الآية وسورتها وأقاصيصها والإشارات النازلة فيها، ثم ترتيب مكيها ومدنيها ومحكمها ومتشابهها وناسخها ومنسوخها وخاصها وعامها ومطلقها ومقيدها ومجملها ومفسرها. ماذا تلاحظون على هذا التعريف؟ نبغى واحد كذا يجيب. طبعا الأصل عندي أنكم إذا لم ترفعوا أيديكم سأختار عشوائيا، أن هذا منهجي دائما مع طلاب العلم، لا في الجامعة ولا خارج الجامعة. تفضل يا شيخ. أنه تعريف عام، لا ليس هذا المقصود، وكلامك صحيح لكن ليس هذا الذي أردته. تفضل يا شيخ. أحسنت. هذا التعريف تناول جميع موضوعات علوم القرآن،
المرتبطة بالآية، ولم يكن تعريف لبيان المراد من الكلمة. ولذلك يجب أن نفرق عندما نعرف التفسير أن العلماء عرفوا التفسير بطريقتين: طريقة يذكرون فيها الموضوعات المتعلقة بالآية من علوم القرآن، ولهذا هو ذكر هنا قال ترتيب مكيها ومدنيها ومحكمها متشابهها إلى آخره. وهناك تعريفات أخرى تعرف المراد عند علماء التفسير من كلمة التفسير كما سأبين بعد قليل. استحق جاهز يا شيخ، يستاهل. طبعا احنا سمحنا له يجاوب، ولا اصلا اللي دارسين ماجستير ما يجاوبون على هذه الاسئله. طيب، التعريف الاخر، لاحظوا الان التعريف الاخر: علم يعرف به فهم كتاب الله المنزل على نبيه صلى الله عليه وسلم، وبيان معانيه، واستخراج احكامه وحكمه، واستمداد ذلك من علم اللغه والنحو والتصريف وعلم البيان وأصول الفقه والقراءات، ويحتاج لمعرفة أسباب النزول والناسخ والمنسوخ. لاحظوا هذا التعريف الآن. هذا التعريف اشتمل على عناوين أخرى ليست موضوعات، ولكنها الآن علوم ارتبط بها تفسير الآية: علم مرتبط بالبيان، علم مرتبط بالنحو، علم مرتبط بالتصريف، علم مرتبط بالقراءات، علم مرتبط بأصول الفقه. بينما في التعريف السابق كانت موضوعات اشتمل عليها علوم القرآن. إذن هذا نوع آخر من أنواع تعريف التفسير. وفي تعريف ثالث أيضا، أن التفسير هو بيان مراد الله تعالى من كلامه. إذن أصبحت التعريفات عندنا أنواع: في تعريف يشتمل على موضوعات متعلقة بعلوم القرآن المرتبطة بالآية، وفي تعريف مرتبط بالعلوم المرتبطة بتفسير هذه الآية، وهناك أيضا بيان للمفردة المتعلقة بالتفسير، وهي معرفة مراد الله تعالى من كلامه. طيب، الآن عرفنا إيش هو الأصل وعرفنا التفسير، بقي أن نعرف الآن المصطلح المركب، ما هو أو ما أصول التفسير. قال العلماء: أصول التفسير هي الأسس والقواعد العلمية التي يبنى عليها التفسير القويم للقرآن الكريم، وفهم ما وقع فيه من الاختلاف. إذن نحن عندما نتكلم عن أصول التفسير فنحن نتكلم عن الأسس والقواعد العلمية التي يبنى عليها التفسير الصحيح للقرآن الكريم، ونستطيع من خلال هذه الأسس وهذه القواعد أن نفهم ما وقع في التفسير من اختلاف، كما سيأتينا إن شاء الله في فصول هذه الرسالة. وهذا يعني أن علم التفسير كعلم الحديث وكعلم الفقه وكعلم العقيدة، هذه العلوم لها أصول. العقيدة لها أصول، الفقه له أصول في الفقه، التفسير كذلك له أصول في التفسير. ولكن يحسن هنا الآن بعد أن عرفنا معنى أصول التفسير أن ننتقل إلى مسألة الفرق بين أصول التفسير وعلوم القرآن وقواعد التفسير. طبعا أنا عرفت التفسير مع أن هناك ألفاظ أخرى مرتبطة بالتفسير مثل التأويل، مثل التدبر، مثل الاستنباط، وحري بطالب العلم أن يذهب إلى معرفة معانيها، في الوقت ما يتسع أنني آتي بكل صغيرة وكبيرة وأبينها الآن، لكن هذه تعتبر ألفاظ أخرى مرادفة للفظ التفسير، ولكن لها معاني مستقلة. الألفاظ: التأويل، التدبر، الاستنباط، يجب أن يهتم طالب العلم بمعرفة الفروقات بينها وبين التفسير. لكن أنا سأفرق بين أصول التفسير وعلوم القرآن وقواعد التفسير. يجب أن نعلم أن أصول التفسير جزء من علوم القرآن،
أصول التفسير جزء من علوم القرآن، بل علم التفسير بالكامل موضوع واحد من موضوعات علوم القرآن. إذن أصول التفسير من علوم القرآن، وعلم التفسير الذي أخرجنا له أصول التفسير يعتبر أيضا موضوع واحد من موضوعات علوم القرآن الكثيرة. هذا بالمعنى العام. أما مصطلح قواعد التفسير فهو جزء من مصطلح أصول التفسير. إذن أصبح عندنا مصطلح عام ومصطلح أقل منه عمومية ومصطلح آخر أقل. المصطلح العام عندنا علوم القرآن، ويدخل تحته علم التفسير وعلم أصول التفسير. المصطلح الذي أخص منه علم أصول التفسير، والمصطلح اللي أخص منه علم قواعد التفسير. فأصبحت قواعد التفسير من أصول التفسير، وأصول التفسير من علوم القرآن التي منها علم التفسير. إذن هذا هو الترتيب لهذه المصطلحات التي بينها عموم وخصوص. ما هي موضوعات علم أصول التفسير؟ علم أصول التفسير يتلخص في 7 موضوعات، حتى ما نخلط بين التفسير وأصول التفسير. حكم التفسير، هذا من أهم الموضوعات في أصول التفسير. 2 أقسام التفسير، أقسام التفسير. 3 اختلاف السلف في التفسير. 4 الأصول التي يدور عليها التفسير. 5 طريقة السلف في التفسير. 6 طرق التفسير، ذكرتها ولا ما ذكرتها؟ طرق التفسير. 7 قواعد التفسير. هذه 7 هي موضوعات أصول التفسير. نسأل سؤال، بس هذا السؤال أنا سأختار من يجيب عليه، وسأختار واحد يكون إن شاء الله مركز معي ومنتبه. طيب تفضل يا شيخ، اللي جالس تكتب تفضل. إيش الموضوعات 7 لأصول التفسير؟ أيوة، أقسامه، اختلاف السلف، طريقة السلف، قواعد التفسير. باقي 2 ما بدك تكتبها. تفضل يا شيخ. الأصول التي يدور عليها التفسير، ذكرها قواعد التفسير. طرق التفسير، طرق التفسير. إذن هذه الموضوعات 7 هي موضوعات هامة، ما بنعطيه جائزة طبعا لأنه ما جابها كاملة، وإحنا ترى أصوليين يعني بحرفيين يعني. فهذه 7 موضوعات هي الموضوعات. لأن بعض الناس يقرأ في كتاب عند ابن كثير مثلا فيعتقد أنه عندما يقرأ معنى الآية أنه هذا من أصول التفسير. لا، هذا ليس من أصول التفسير، هذا علم تفسير. أصول التفسير لازم تدور على هذه الموضوعات 7. أهم المؤلفات في أصول التفسير، وهذه مسألة الكثير يسأل عنها، حتى بعضهم كان يراسلني قبل الدورة. أنا سأجيب عنها بطريقتين. أولا سنذكر ما كتب في أصول التفسير عند المتقدمين، أو بالأصح أهم ما كتب. لكن يجب أن نعلم أن المتقدمين عندما كانوا يكتبون في أصول التفسير لا يلزم أنهم يكتبون بمسميات المعاصرين. هم لهم طريقتهم في كتابة هذه القواعد، ولهذا قد تقرأ مثلا في الكتاب ولا تلحظ العناوين هذه، حكم التفسير، أقسام التفسير، لا، ما تلحظ هذا الكلام موجود. لكن أنا حاولت من خلال الكتب المتأخرة أن نخرج بالعناوين 7، وممكن تعودون في العناوين 7 اللي ذكرناها قبل قليل لكتاب فصول في أصول التفسير الدكتور مساعد الطيار، غير كتاب التحرير في أصول التفسير الدكتور مساعد الطيار، وذاك أخصر، ذكر هذه الموضوعات 7. المؤلفات المتقدمة عندنا كتاب اسمه
الفوز الكبير في أصول التفسير لولي الله الدهلوي. هذا كتاب متقدم من كتب أصول التفسير. أيضا كتاب الإكسير في أصول التفسير. طبعا لما نقول متقدم ما يجي واحد يظن أنه من القرون المفضلة، ما يجي واحد يظن بأنه من السلف، لا، هذول يعتبرون مقارنة مع من كتب الآن في التفسير متقدم، وسأتحدث بعد قليل عن متقدم ومتأخر. الإكسير في أصول التفسير لمحمد صديق خان القنوجي. الإكسير في أصول التفسير لمحمد صديق خان القنوجي أو القنوجي، شرح مجموعة 3 رسائل في أصول التفسير وأصول الفقه لجمال الدين القاسمي. شرح مجموعة 3 رسائل في أصول التفسير وأصول الفقه لمحمد جمال الدين القاسمي. ثم رسالة شيخ الإسلام التي بين أيدينا في هذه الدورة. هذه تعتبر مما كتب قديما أو متقدما في أصول التفسير. مما كتب مؤخرا كتاب اسمه الأساس في أصول التفسير لعبد المجيد الصاعدي. الأساس في أصول التفسير لعبد المجيد الصاعدي. أيضا كتاب أصول التفسير لسعود الصاعدي. أيضا كتاب أصول التفسير وقواعده لخالد العك. وعندنا أيضا أصول التفسير ومناهج المفسرين للزبن العسافي، وأصول في التفسير للشيخ ابن عثيمين رحمه الله، والتحرير في أصول التفسير، وكذلك فصول في أصول التفسير لمساعد الطيار، وتفسير القرآن الكريم أصوله وضوابطه لعلي العبيد. هذه أمثلة لبعض كتب أصول التفسير التي كتبت مؤخرا، وبعض المؤلفين هؤلاء تتلمذنا في فترة من الفترات على أيديهم. الآن سأنتقل إلى مقدمة شيخ الإسلام. سأطلب من القارئ أن يبدأ بالقراءة وتتابعون معي على المتن، بس كان من المهم حقيقة أن نقف مع كل هذه التمهيدات والمداخل حتى تتضح لنا فكرة هذا المتن الذي نريد أن نتناوله بالشرح في هذه الدورة. ابدأ اقرأ يا شيخ، وركز معي أنني سأقف عند كل مقطع وأعنون له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. غفر الله لنا ولشيخنا ولأئمة المسلمين وعامتهم. قال شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. طبعا في بعض النسخ ذكروا أنه بدأ شيخ الإسلام بقوله رب يسر وأعن برحمتك. أضيفوها عندكم في النسخ الخطية. والحقيقة أن النسخة الخطية اللي رجع لها شيخ الدكتور مساعد الطيار يقول اتصل بي أحد الباحثين يعني الدكتور علي العمران وقالوا عندي نسخة خطية نفيسة لمقدمة شيخ الإسلام، فاتضح أنها نفس النسخة التي كانت بين يدي الدكتور مساعد، ففيها هذه الإضافة لعلكم تضيفونها، وهي ربي يسر وأعن برحمتك قبل البدء في الحمدلله. أكمل. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. والحمد لله الذي أرسل رسله مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وختمهم بالنبي الأمي العربي المكي الهادي لأوضح السبل، أرسله إلى جميع خلقه من الإنس والجن من لدن بعثته إلى قيام الساعة، كما قال تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا
الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلمته واتبعوه لعلكم تهتدون. وقال تعالى: لأنذركم به ومن بلغ. فمن بلغه هذا القرآن من عرب وعجم وأسود وأحمر وإنس وجان فهو نذير له. ولهذا قال تعالى: ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده. فمن كفر بالقرآن ممن ذكرنا فالنار موعده بنص الله تعالى. وكما قال: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت إلى الأحمر والأسود. قال مجاهد: الإنس والجن. فهو صلوات الله وسلامه عليه رسول الله إلى جميع الثقلين الإنس والجن، ومبلغا لهم عن الله ما أوحاه إليه من هذا الكتاب العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. طيب، هذه طبعا المقدمة اللي ذكرها القارئ قبل قليل. اختلف العلماء الذين قاموا بنسخ المخطوط في مقدار هذه المقدمة، في من اكتفى بقوله: وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما، ثم بدأ بعد ذلك: أما بعد فقد سألني بعض الإخوة. وفي من ذكر هذه الزيادة اللي قرأها القارئ قبل قليل. الذي يهمنا في هذه المقدمة بداية المقدمة من الحمد لله نحمده ونستعينه، هذه اكتبوا عليها خطبة الحاجة، اكتبوا عليها خطبة الحاجة، مع ملاحظة أن خطبة الحاجة لها صيغ متعددة، وأجمع ما ذكر في هذه الصيغ رسالة في خطبة الحاجة للشيخ الألباني رحمه الله، حري بطالب العلم أن يرجع إليها ويقرأ أنواع الصيغ التي وردت فيها، وهي جديرة حقيقة بالقراءة والاقتناء. الأمر الآخر الذي أريد أن أذكره: بعض طلبة العلم يذكر في بعض الأبحاث وبعض الخطب شطرا من خطبة الحاجة، ويرى بأن هذه هي خطبة الحاجة. والحقيقة أن خطبة الحاجة نص ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم بصيغ متعددة، فالذي يريد أن يستشهد أو يستند إلى خطبة الحاجة فلا بد أن يأتي بالنص كما ورد. وهذه مشكلة دائما نجدها مع طلبة العلم في الاستدلال بأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. فأنت عندما تقول قال النبي صلى الله عليه وسلم فهذه صيغة جزم، وصيغة الجزم تعني أنك ستذكر القول كما قاله النبي عليه الصلاة والسلام، فعندما تذكره بخلاف قوله عليه الصلاة والسلام حتى وإن كان المعنى يدل عليه، فهذا ليس قول النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما هذا ذكر لقوله عليه الصلاة والسلام بصيغة أخرى. فينبغي لطالب العلم أن يتنبه أنه عندما يجزم بصيغة القول في ذكر الحديث أن يقول روي، أو أن يقول فيما معناه، حتى ما يصبح ناقلا للفظ ليس هو لفظ النبي عليه الصلاة والسلام. ومثل هذا ينطبق هنا في خطبة الحاجة. انتقل للفقرة التي بعدها. أما بعد. أحسن الله إليكم. أما بعد، فقد سألني بعض الإخوان أن أكتب له مقدمة تتضمن قواعد كلية تعين على فهم القرآن ومعرفة تفسيره ومعانيه والتمييز في منقول ذلك ومعقوله بين الحق وأنواع الأباطيل، والتنبيه على الدليل الفاصل بين الأقاويل، فإن الكتب المصنفة في التفسير مشحونة بالغث والسمين والباطل الواضح والحق المبين. هذا المقطع اكتب عليه سبب التأليف. سبب التأليف طبعا شيخ الإسلام عندما يذكر عبارة فإن الكتب المصنفة في التفسير مشحونة بالغث والسمين والباطل الواضح والحق المبين،
هو يقصد بها الكتب المتأخرة، لأن التفاسير التي يذكر فيها كلام السلف صرفا لا يكاد يوجد فيه خطأ من جهة الاستدلال، وإن كان قد يوجد فيها خطأ من جهة النقل. هذه مسألة مهمة. دائما الكتب التي كتبت في التفسير عند المتقدمين ويستدلون فيها بنصوص، لا يمكن أن نقول بأن هذه كتب فيها الغث والسمين، ولكنها كتب قد يوجد فيها نقل خطأ، كان تنقل رواية ضعيفة أو تنقل رواية فيها تصحيف أو ما شابه ذلك. فهذا ما يقصده بعبارة فإن الكتب المصنفة في التفسير مشحونة بالغث والسمين والباطل الواضح والحق المبين. تفضل يا شيخ. والعلم إما نقل مصدق عن معصوم، وإما قول عليه دليل معلوم، وما سوى هذا فإما مزيف مردود، وإما موقوف لا يعلم أنه بهرج ولا منقود. هذه أكتب عليها من طرق تحصيل العلم، من طرق تحصيل العلم. وعبارة وما سوى هذا فإما مزيف مردود، وإما موقوف لا يعلم أنه بهرج ولا منقود. هذه قاعدة علمية، هذه قاعدة علمية، لأن العلم إما أن يكون صادراً عن معصوم وهو النبي صلى الله عليه وسلم، ويلحق بذلك الإجماع. ما الدليل من القرآن على أن الإجماع مصدر من مصادر التشريع التي لا ينبغي أن يخالفها المسلم؟ من يعرف؟ تفضل. ومن يشاقق الله ورسوله ويتبع غير سبيل المؤمنين. إيش معنى ويتبع غير سبيل المؤمنين؟ سبيل المؤمنين هو الإجماع، ولهذا الإجماع أصل عندنا من أصول التشريع التي لا ينبغي، ومصدر من مصادر التشريع التي لا ينبغي أن يحيد عنها طالب العلم أو المسلم عموما. قال فإن المسلمين لا يجمعون على خطأ. انتقل الذي بعده. وحاجة الأمة ماسة إلى فهم القرآن الذي هو حبل الله المتين والذكر الحكيم والصراط المستقيم الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسن ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم، ومن تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. طبعا هذه الأوصاف اللي ذكرها شيخ الإسلام عن القرآن هي مأخوذة من الأثر المروي عن علي بن أبي طالب، حبل الله المتين والذكر الحكيم والصراط المستقيم. هذا كله مروي من الأثر أو مأخوذ من الأثر المروي عن علي بن أبي طالب. نكتب على هذا المقطع: الأمة بحاجة إلى فهم القرآن، الأمة بحاجة إلى فهم القرآن. قال تعالى: أكمل. قال تعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وقال تعالى: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. وقال تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. طبعا هذه كلها استدلالات على حاجة الأمة إلى فهم القرآن. أكمل. وقد كتبت هذه المقدمة مختصرة بحسب تيسير الله تعالى من إملاء الفؤاد، والله الهادي إلى سبيل الرشاد. اكتبوا على هذه المقدمة من إملاء الفؤاد. طيب، ما المراد بإملاء الفؤاد؟ المراد بإملاء الفؤاد أمرين: أنه كتبها من حفظه ولم يكن قد رجع إلى مصادر التفسير أو غيرها لكتابة هذه المقدمة. المعنى الثاني أنه لم يراجع هذه المقدمة. المعنى الأول أنه كتبها من حفظه، والمعنى الثاني أنه لم يراجع هذه المقدمة. وهذا يعني أنه ما قد يقع من أخطاء في هذه المقدمة فهو راجع إلى كونها من إملائه وكونها لم تراجع، فتحمل على سبق الذهن والوهم. من بعض الناس أحيانا، وهذا لاحظناه عند بعض طلبة العلم أصلحهم الله، أنه لا يقرأ كلام العلماء من أجل العلم، ولكن من أجل أن نعرف مواطن الخطأ، مواطن الخلل. هذا ليس منهج طالب العلم. أنت تقرأ العلم لذات العلم، فإذا ظهر أن هناك خطأ أو ظهر أن هناك أمرا يحتاج إلى تقويم ينبه عليه. وأنا أذكر عندما كنت في رسالة الدكتوراه في عام 1433 كان عنوان الرسالة تفسير ابن عطية، دراسة وتحقيق لسورتي الأنعام والأعراف. أنا بدأت بسورة الأنعام، وذكر ابن عطية في تفسير قول الله تعالى: الحمد لله الذي هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم وهو الله في السماء يعلم سركم وجهركم، إلى أن بلغ آية الاستواء. ذكر عنها ابن عطية بمعنى الاستيلاء، وهذا موجود في كتب المتقدمين، ليس لأنهم أشاعرة أبدا، ولكنهم يذكرون قول الأشاعرة، وقد بين هذا العلماء سابقا وتحدثوا عنه كثيرا، لا علماء التفسير ولا علماء الحديث. الذي أريد أن أصل إليه، كان الذي يشرف عليه في ذلك الوقت هو صاحب كتاب مناهج أصول التفسير ومناهجه، الدكتور علي العبيد. فأنا كتبت أن هذا يدل على أن المؤلف كان أشعريا مثل ما يفعل طلبة العلم الحين. فقال الشيخ كلمة أزال أتذكرها جيدا، قال: ومن أخبرك أن ابن عطية كان أشعريا؟ هو لم يكن أشعريا، وإنما قال في هذه الآية بقول الأشاعرة. في فرق بأن تتهم إنسان في عقيدته، في منهجه، في طريقته، وبين أن تبين أصل هذا القول أين هو موجود. هذا ينبغي أن يكون درس لكل طالب علم. لا تدخل في عقائد الناس ولا في نواياهم ولا في مقاصدهم، أنت لست مطالب بذلك، وإنما أنت تتحدث عما يكتبون، عما يقولون، لك الظاهر واترك السرائر لله جل وعلا. فقد يجلس إنسان يتحدث عن أشخاص لربما حطوا رحالهم في الجنة. ولهذا عندما التقى يوما الإمام أحمد مع صاحبه يحيى بن معين، وكأن الإمام أحمد شق عليه كثرة الجرح والتعديل، فجلس يوما ورقت نفسه، فقال: ما لك يا إمام؟ يسأله يحيى بن معين. قال: والله أخشى أننا نتحدث عن قوم ونجرح ونعدل وقد حطوا رحالهم في الجنة. فهذا الأمر كان يشق على السلف، بس ما كان أمامهم بد من أجل تنقيح حديث النبي صلى الله عليه وسلم. لكن لمن يأتي الآن طالب علم متأخر ويدخل في هذا الباب ويجرح ويعدل من دون بصيرة، من دون علم، هذا ليس مقصود طلب العلم. ولهذا لا تقرأ العلم كتب العلماء من أجل أن تتصيد الأخطاء، من أجل أن تبحث عن المعاخذ، وإنما تقرأ
وتدرس لذات العلم. فإذا وقفت على شيء منها واحتجت إلى بيان فبين، واحرص دائما في البيان أن تنسب لمن سبقك، انسب لمن سبقك، فمن أسندك فقد حملك. إذن هذه عبارة من إملاء الفؤاد تحمل معنيين: معنى أنه كتبها من حفظه، ومعنى أنه لم يراجع هذه المقدمة. بعض العلماء الذين كتبوا من إملائهم أو كتبوا من حفظهم كانوا يذكرون اعتذاراً لأولئك الذين كتبوا من حفظهم. من بين هؤلاء ابن دريد. ابن دريد هذا اعتذر عما قد يقع في إملائه لكتاب جمهرة اللغة، فكان يقول: فإن كنا أغفلنا من ذلك شيئا لم ينكر علينا إغفاله، لأن أمليناه حفظا والشذوذ من الإملاء لا يدفع. يعني يقول هو: إن كان في من سينكر علينا في جمهرة اللغة بأننا أخطأنا، فنحن أمليناه حفظا، فليعتذر لنا بأنه كان من حفظنا ولم يكن من منقولنا. هذا معنى كلامه رحمه الله. طيب، أنا سأقف الآن على هذه الجزئية التي قرأناها وأعلق عليها ببعض التعليقات الهامة، ثم بعد ذلك ننتقل إلى القسم الآخر. كيف جائز؟ لا، ليس هذا المقصود. هو المقصود بأننا عندما نقرأ كتابا ونحن نعلم أن صاحب هذا الكتاب كتبه من حفظه ولم يكتبه بالرجوع للمصادر لأي ظرف كان في ذلك الزمان، فلا يسلم من وقوع الخطأ، فلا نشنع عليه عند وقوع الخطأ، وإنما نبين الخطأ ونوضح الصواب ونعتذر له. ولهذا أنتم عندما تقرؤون كتب العلماء المتقدمين دائما ما يقولون: ولعله أراد كذا، ولعله قصد كذا. ليش يقولون هذا الكلام؟ حتى ما يحمل نفسه تبعة شخص لربما لم يتقصد هذا الخطأ. أنا لا أتحدث عن العلماء الذين ذكروا لنا بدعا ظاهرة، أنا ما أتكلم عن هذا، لكن في علماء محسوبين على أهل السنة ونجد عندهم أخطاء، فيجب أن نعتذر لهم ولا نجعل هذا الأمر ديدا طالب العلم. ترى طالب العلم إذا أطلق لسانه في الجرح والتعديل وفلان قال كذا وفلان قال كذا والتخطئة وتجرأ على ذلك، يخشى عليه أن يكون ممن يقع في لحوم العلماء. ولذلك من مات فقد أفضى إلى ما قدم، والحي لا تؤمن عليه الفتنة، ولكن نحن نبين الحق ونكل السرائر إلى عالم السرائر. هذا المقصود الذي نريد أن نصل إليه. عندنا مسائل مهمة في هذا القسم اللي قرأناه قبل قليل، اللي هي مقدمة الرسالة. أول مسألة نريد أن نذكرها هنا سبب كتابة هذه المقدمة، السبب في كتابة هذه المقدمة. المؤلف رحمه الله بين لنا سبب كتابة هذه المقدمة، وقال أن بعض الإخوان سأله أن يبين له قواعد كلية تعين على أمرين: الأمر الأول فهم القرآن ومعرفة تفسيره ومعانيه، والثاني معرفة الدليل الفاصل بين الحق والباطل من الأقوال التي قيلت في التفسير. إذن شيخ الإسلام عندما كتب هذه المقدمة أراد أن يكتب قواعد كلية تعين طلبة العلم على معرفة أمرين: فهم القرآن ومعرفة تفسيره ومعانيه، ومعرفة الدليل الفاصل بين الحق والباطل من الأقوال التي قيلت في التفسير. إذن هذه أول مسألة نأخذها من هذه المقدمة. المسألة الثانية
شيخ الإسلام في المقدمة وصف لنا كتب التفسير، وصف كتب التفسير، وهذا الوصف ذكره في أمرين. الأمر الأول في قوله: فإن الكتب المصنفة في التفسير مشحونة بالغث والسمين والباطل الواضح والحق المبين. إذن هو الآن أعطانا وصف لكتب التفسير وقال بأنها مشحونة بالغث والسمين والباطل الواضح والحق المبين. ونحن ذكرنا قبل قليل أن هذا الكلام لا ينطبق على الكتب التي نقلت كلام السلف واقتصرت على الآثار، وإنما سيكون فيها خلل من ناحية صحة المنقول من عدمه. أما الغث والسمين والباطل والحق هذا سيأتي في الكتب التي جاءت بعدها. ولهذا نستطيع أن نقول أن الكتب المصنفة في التفسير على نوعين. الكتب المصنفة في التفسير على نوعين. النوع الأول الكتب التي تنقل أقوال السلف، الكتب التي تنقل أقوال السلف. من هم السلف؟ نحتاج أن نفرق يا إخوة بين السلف وبين المتقدمين وبين المتأخرين. إذن عندنا السلف والمتقدمين والمتأخرين. من هم السلف؟ السلف هم أصحاب القرون المفضلة، خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. هؤلاء السلف. من جاء بعد السلف بعد ذلك هؤلاء نسميهم ايش؟ متقدمين. إذن القرون المفضلة يعني ما قبل سنة 300، هؤلاء هم السلف. ما بعد ذلك سنسميهم متقدمين. طيب، ما بعد سنة 700 سيكونون متأخرين. طيب، الموجودين الآن في الوقت الحاضر وما قبله معاصرين. إذن في عندنا سلف وعندنا متقدمين وعندنا متأخرين وعندنا معاصرين. 4 مصطلحات. لا يأتيني شخص لعالم توفي سنة 900 مثل السيوطي رحمه الله 911 ثم يقول لي والسيوطي كان من السلف. لا، ليس من السلف، وإن كان على منهج السلف، ولكنه يعتبر من إيش؟ من المتأخرين، وإن كان هو قريب من المتقدمين لكنه يعتبر متأخر. بعض العلماء مثل ابن كثير رحمه الله، هل هو من السلف؟ لا، ليس من السلف، وإن كان على منهج السلف، ولكن من المتقدمين. ومن جميل ما يذكر عند الإمام الذهبي صاحب السير، شيخ الإسلام ابن تيمية وابن كثير رحمه الله تعاصروا في زمان واحد، تعاصروا في زمان واحد. فكيف تتوقع فترة من الفترات كان فيها شيخ الإسلام ابن تيمية موجودا، وكان فيها ابن كثير موجودا، وكان فيها الإمام الذهبي موجودا، وكان ابن القيم أيضا موجودا. كيف سيكون مثل هذا العصر في العلم وفي الأحاديث المتبادلة بين العلماء وفيما يكتب؟ ولذلك لا زلت أقول أنه مهم لطالب العلم، مهم للغاية أن يعود كثيرا إلى قراءة سير السلف. أنا أذكر في رسالة الدكتوراه ترجمت 660 علم، إنه كان تحقيق، فتأخرت كثيرا في الترجمة. ما هو سبب التأخير؟ شيء واحد، أني كنت كلما فتحت ترجمة تستهويني قراءتها، فبدلا ما ألخص الترجمة أجلس أقرأ ما ذكر في هذه الترجمة، فذهب الوقت ومرت علي الأيام وأنا مشغول بقراءة هذه التراجم، لأن فعلا هذه التراجم تعيد لك النفس والنهم لطلب العلم وللعبادة ولكثرة القراءة مثل ما كان يفعل أولئك القوم. ولهذا احرصوا دائما على قراءة أخبار، حتى عندما تشعر بالسآمة والملل في بحث ما في عمل ما، اقرأ كلام هؤلاء، ستشعر بأن النفس تنشرح لهذا الأمر. إذن عندنا النوع الأول الكتب التي تنقل أقوال السلف، والسلف هم الصحابة والتابعين وأتباع التابعين، أصحاب القرون المفضلة. خليني أكمل هذا. طيب، بس لحظة.
وقلنا بأن هذا النوع من الكتب يوجد فيه شيء من الخلل في النقل كالمرويات التي تنقل عن بني إسرائيل. ولا شك أنه ما ينقل عن بني إسرائيل العلماء لهم فيه تفصيل. من يذكرنا بتفصيل العلماء فيما ينقل عن بني إسرائيل؟ هاي الشيخ. تمام. طيب، هذا النوع الأول الذي يأتي موافق لما جاء في شريعتنا. 2، ما سكت عنه وليس مخالفا لما في شرعنا، لا نصدقه ولا نكذبه. والثالث، وهذا نرده جملة وتفصيلا. هذا منهج العلماء أو منهج السلف فيما يتعلق بالإسرائيليات. عندما نقول بأن كتب السلف كان فيها نقل، فهي لا تسلم من النقل عن الإسرائيليات. ولهذا نحن إشكاليتنا في الغث الموجود في كتب السلف المتقدمة هو النقل فقط، وليس الآثار الصحيحة المروية في التفسير. هذه مسألة مهمة حتى ما يجي إنسان يخلط بين كتب السلف وكتب المتأخرين. وترى الأمة التي لا تعتني بالمحافظة على جلالة قدر سلفها سيفوتها كثير من العلم، لأن العلم أصلا من نقله لنا؟ من نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن بين لنا ما جاء في القرآن؟ هم السلف رحمهم الله، صحابة، تابعين، تابع التابعين. فيجب أن يعرف لهؤلاء الناس قدرهم، وسيأتي هذا في رسالة شيخ الإسلام. النوع الثاني من الكتب كتب المتأخرين. كتب المتأخرين، إذن عندنا الكتب التي تنقل أقوال السلف، وعندنا كتب المتأخرين. كتب المتأخرين يوجد فيها الغث من جهتين. الجهة الأولى من جهة النقل كالآثار الموضوعة في فضائل التفسير. في رجل اسمه نوح بن مريم، هذا الرجل كتب 1000 حديث في فضائل سور القرآن وفضائل بعض الآيات، 1000 حديث، ولكن كل هذه الأحاديث مكذوبة، كل هذه الأحاديث مكتوبة. طيب لماذا فعلت ذلك؟ فقال: رأيت الناس عزفوا عن قراءة القرآن فأردت أن أرغبهم فيه. طيب تكذب على النبي صلى الله عليه وسلم حتى ترغبهم في قراءة القرآن؟ إذا ترغبهم رغبهم بما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك من أصح ما كتب في فضائل سور القرآن فضائل القرآن لابن كثير رحمه الله. طيب لماذا ابن كثير نقبل كلامه في المرويات؟ لأنه كان محدثا، ولهذا اللي يقرأ في تفسير ابن كثير لازم يتنبه لمسألة مهمة. أحيانا لما تقرأ في التفسير تجد عندك قول من الإسرائيليات، تجد عندك حديث ما يعرف إلا من هذا الوجه، حديث منكر. طيب ليش يذكرها ابن كثير؟ لأن ابن كثير ذكر في منهجه بأنه يورد الآثار الضعيفة والموضوعة حتى ينبه عليها ويحكم عليها. ثم يجي لي طالب علم ما يعرف منهج ابن كثير في التفسير ثم يقول: شوف هذا المبتدع الذي يذكر هذه المرويات الباطلة والأحاديث الموضوعة. وهذا اللي يجعلني دائما أقول: لا يشغل طالب العلم نفسه بكثرة تتبع السقطات، اشغل نفسك بطلب العلم. عندما تأخذ كتاب وتقرأه اقرأ أولا منهج المؤلف في هذا الكتاب، لماذا هو يقول هذا الكلام. ولهذا أنا لا أنصح طالب العلم المبتدئ أن يبدأ بتفسير ابن كثير، لا أوصيه بذلك، بل هذا يكون مرحلة أخرى. لكن ممكن يبدأ أولا بتفسير السعدي رحمه الله. تفسير ابن سعدي رحمه الله لطالب علم مبتدئ ممكن يبدأ به. إذا يشوف أنه تفسير السعدي شاق عليه ابتداء، السعدي له كتابين: التفسير هذا المعروف تيسير الكريم الرحمن في تيسير الكريم المنان في تفسير كلام الرحمن، وله أيضا تيسير الكريم أو له كتاب آخر ليس تيسير الكريم المنان، سأذكر وأخبركم به. له كتاب آخر في التفسير أيضا مختصر، ممكن يرجع له طالب العلم ويقرأه ويشعر بأنه بدأ يتعود على لغة المفسرين، ثم ينتقل بعد ذلك لتفسير السعدي الآخر. طيب، إذن عندنا الجهة الأولى من جهة النقل. الجهة الثانية من جهة الرأي الفاسد، من جهة الرأي
الفاسد، وهذا كثير في تفاسير المتأخرين، الرأي الفاسد. إذن هذه أنواع كتب التفسير. مسألة أخرى، المؤلف أشار في هذه المقدمة إلى أن التفسير إما منقول وإما معقول، إما منقول وإما معقول. هذه المسألة شرحها بعد ذلك شيخ الإسلام في فصل مستقل، لكن نحن هنا ننبه عليها لأنها وردت عندنا في مقدمة الرسالة أو في مقدمة شيخ الإسلام. يقول شيخ الإسلام هنا أن التفسير منه ما مستنده النقل فقط، ومنه ما يعلم بغير ذلك، إذ العلم إما نقل مصدق وإما استدلال محقق كما سيأتي في الرسالة. الذي نريد أن نقوله هنا أنه يحسن بطالب العلم أن يعلم أن تحديد المنقول والمعقول من التفسير قضية نسبية تختلف باختلاف العصور. تحديد المنقول والمعقول، طبعا عندما نقول منقول يعني منقول بالأثر، وعندما نقول معقول يعني من اجتهاد المفسر. هذه مسألة نسبية تختلف باختلاف العصر، فقد يكون معقولا في عصر ما هو منقول في عصر آخر. قد يكون هناك قول معقول في عصر معين وهو منقول في عصر آخر. فإذا نظرنا في عصر الصحابة مثلا، فإن كل ما يروونه عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأخبار المغيبة وما يروونه من أسباب النزول، كل ذلك يعد منقولا بالنسبة لهم، فيدخل في التفسير المنقول. إذا لما نسألك على مثال على التفسير المنقول، ستذكر لنا ما نقله الصحابة رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم من أسباب النزول أو الأخبار المغيبة، فهذا كله داخل تحت التفسير المنقول. أما ما قالوه بآرائهم، الصحابة كان عندهم آراء سواء اتفقوا فيها أو اختلفوا. مثلا المراد بقول الله تعالى 3 قروء، كلمة القرء هنا اختلف الصحابة في معناها على قولين، في من فسرها بأنها الطهر وفي من فسرها بأنها الحيض. طيب الآن هذا الاختلاف اللي وقع بين الصحابة رضي الله عنهم، هل هو يعتبر من التفسير بالمنقول أم التفسير بالمعقول؟ التفسير بالمعقول. إذن عندما نقول عن المعقول اللي وقع عند الصحابة، هذا يعني أنهم اجتهدوا في بيان معنى كلمة ولكنهم اختلفوا في اللفظ المراد. عندنا مثلا قول الله تعالى والعاديات ضبحا، ما المراد بالعاديات؟ بعض الصحابة قال بأنها الإبل، وبعض الصحابة قال بأنها الخيل. هذا قول عند الصحابة موجود. هل هذا من المنقول أم من المعقول؟ هذا من المعقول. طيب هل هذا يخالف المنقول؟ لا يخالفه، ولكنه من تعدد المعاني، هو من تعدد المعاني. إذن يجب أن نعلم أن جل تفسير الصحابة المعقول هو من هذا النوع. جل تفسير الصحابة المعقول هو من هذا النوع. هذه مسألة مهمة أنا أرى ضرورة التنبيه عليها ابتداء قبل أن نصل إلى تفاصيلها إن شاء الله في ما يتعلق بالمنقول والمعقول. بالنسبة للتابعين، فالمنقول بالنسبة لهم
يشمل كل ما رواه الصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم. الآن الصحابة رووا عن النبي صلى الله عليه وسلم الأخبار الغيبية وأسباب النزول. التابعين يروون عن من؟ يروون عن الصحابة. طيب ما يروونه عن الصحابة منقول أم معقول؟ منقول. ما يروونه عن الصحابة يعتبر منقول. طيب وما ذكروه التابعين ذكروا عندنا أسباب نزول، وما ذكروه من أسباب النزول مثلا ويضاف إلى ذلك ما قاله الصحابة بآرائهم فإنه يعد أيضا منقولا بالنسبة للتابعين وإن كان أصله معقولا. الآن الصحابي قال بأن العاديات معناها الإبل والآخر قال معناها الخيل، التابعي نقل قول الصحابي، فيعتبر هذا القول بالنسبة للصحابي معقول لكنه للتابعي منقول، يعتبر إيش؟ منقول. طيب لماذا اعتبرناه منقول عند التابعي؟ لأنه نقله عن الصحابة، والصحابة مرضي عنهم، يعني الصحابة عدول، ولهذا النقل عن الصحابة ليس كالنقل عن غيرهم. طيب التابعين، والتابعين أيضا مرضي عنهم. الدليل والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار صحابة، والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إذن المسألة عندنا في المعقول والمنقول عند السلف رحمهم الله يختلف عن المعقول عند المتأخرين. المسألة كلها مرتبطة بتعدد معاني سمعها الصحابة من النبي عليه الصلاة والسلام أو اجتهدوا فيها ولم ينكرها النبي عليه الصلاة والسلام، ولكننا اعتبرناها معقولا لأنها ما رويت من الصحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، واعتبرناها منقولة للتابعي لأنه نقلها عن الصحابي. فهذا الفرق بين المعقول والمنقول عند الصحابة والمعقول والمنقول عند التابعين. وإذا نزلنا إلى طبقة أتباع التابعين فإن كل المنقولات التي ذكرت للتابعين تعد تفسيرا منقولا عندهم، ويضاف إليها ما نقلوه من معقول التابعين في التفسير. الآن التابعين عندهم معقول. ما هو المعقول؟ الشيء الذي اجتهدوا هم فيه، بينما ما نقلوه عن الصحابة يعتبر منقولا. طيب تابع التابعين ما نقلوه عن التابعين سيعتبر منقولا، وما اجتهدوا فيه سيكون معقولا. إذن نستطيع أن نقول أن ضابط المنقول في عصر الصحابة يختلف عنه عن ضابط المنقول في عصر التابعين، ويختلف عن ضابط المنقول في عصر من جاء بعد التابعين. طيب لو جاء واحد بعد التابعين، هذه مسألة مهمة، واجتهد في قول، هل نعتبره منقولا أم نعتبره معقولا؟ معقولا. إذن هذه فقط خاصة بنقولات الصحابة ونقولات مين؟ التابعين، وليس أمرا مضطردا لكل من قال قولا وجاء أحد نقله عنه، لكن هذه خاصة بهؤلاء. لماذا هؤلاء؟ لما ورد في القرآن من الترضي عنهم، ولقربهم من عهد النبوة، ولمشاركتهم للنبي عليه الصلاة والسلام في وقت من الأوقات من الصحابة الذين لقيوه عليه الصلاة والسلام. طيب مسألة أخرى، ماذا يسمى التفسير المنقول عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ ماذا يسمى التفسير المنقول عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ الجواب يسمى التفسير النبوي. التفسير المنقول عن النبي صلى الله عليه وسلم يسمى التفسير النبوي. وهذا النوع من التفسير إذا ثبت نقلا كان حجة بلا ريب. هذا النوع من التفسير إذا ثبت نقلا كان حجة. إذن عندما يقول شيخ الإسلام منقول عن معصوم، من هو المعصوم؟ النبي صلى الله عليه وسلم. إذن هو المقصود التفسير ليش؟ النبوي. طيب ما عدا ذلك من التفسير فلا يكون حجة حتى يقوم عليه دليل معلوم.
ما سوى ذلك من التفسير ليس حجة حتى يقوم عليه دليل معلوم. وهذا سيقودنا إلى مسألة أخرى، وهي أقسام التفسير بالرأي. أقسام التفسير بالرأي، وسيأتي حديث في الرسالة فيما بعد عن التفسير بالرأي مستقل، بس هذا نذكره الآن علشان ورد في المقدمة. القسم الأول الرأي الصحيح. الرأي الصحيح وهو على نوعين: أحدهما أن يتخير من أقوال السابقين، أن يتخير من أقوال السابقين. تابعي اجتهد في آية فنقل لنا أحدهم قول هذا التابعي، هذا يعتبر تفسير بإيش؟ بالرأي، باختيار قول من أقوال السابقين. الثاني أن يأتي بمعنى صحيح تحتمله الآية بشرط ألا يناقض كلام السلف. أن يأتي بمعنى صحيح تحتمله الآية. أنا ما قلت الآن حكم التفسير بالرأي، أنا أقول أقسام التفسير، لأن بعض الإخوة الآن جالس يفكر أنه أقسام التفسير بالرأي صحيح ومردود ومقبول. لا، هذا حكم. احنا نتكلم الآن عن أقسام التفسير بالرأي. عندنا القسم الأول الرأي الصحيح، وهو نوعان: أن يتخير من أقوال السابقين، اثنين أن يأتي بمعنى صحيح تحتمله الآية ولا يناقض قول السلف. القسم الثاني الرأي الباطل. الرأي الباطل وهو الذي يكون عن جهل أو هوى. الرأي الباطل وهو الذي يكون عن جهل أو هوى، وهذا أمثلة كثيرة. إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، تقول الرافضة هي عائشة حاشاها رضي الله عنها وأرضاها. إذن هذا التفسير إيش؟ مبني على هوى وليس مبني على حق متبع. انتهينا من هذه الأقسام. انتقل إلى آخر مسألة في هذه المقدمة التي قرأها القارئ قبل قليل، وهي حاجة الأمة إلى فهم القرآن. أنا أريد أن أبين أن الله جل وعلا أمر جميع الأمة بأن تتدبر القرآن. ترى ما في إنسان معذور من تدبر القرآن. ما الدليل على ذلك؟ جاء في القرآن 4 نصوص نصت على التدبر. الأول في سورة النساء في قول الله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هذا فيه تنويه بأنه لا ينبغي أن يهمل العبد تدبر القرآن. وفي سورة المؤمنون قال الله جل وعلا: أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأتي آباءهم الأولين. وهذا أيضا فيه توبيخ وفيه تأنيب. كيف ما يتدبرون القول؟ وش هو القول اللي يتدبرونه؟ القرآن عند عامة المفسرين. وفي قول الله تعالى في سورة صاد: كتاب أحكمت آياته، أو كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. ولاحظ هنا لفظ التدبر جاء بالتشديد، وكأن القرآن في هذه الآية لم ينزل إلا من أجل التدبر. وهذا ملحظ مهم. إذن ما يصلح أنك تقرأ القرآن بغير تدبر، لأن الله يخبرك أنه ما نزل إلا ليتدبر. وفي سورة محمد قال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب. هذا في إشارة أن القلوب المقفلة هي القلوب التي لا تتدبر القرآن. إذن حاجة الناس إلى فهم القرآن وتدبره حاجة ماسة. تتأكد هذه الحاجة أكثر من فعل السلف رحمهم الله تعالى. الصحابة رضي الله عنهم كان يقول أحدهم، وسيأتي هذا إن شاء الله لاحقا: كنا لا نتجاوز 10 آيات كما يقول ابن عمر حتى نتعلم ما فيها من العلم والعمل، فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن. لاحظ، طب كم جلس يحفظ سورة البقرة ابن عمر أو ابن مسعود
قال 8 سنوات. طيب ليه 8 سنوات؟ ما السبب؟ كان هناك تأمل، كان هناك تدبر. ولهذا نقل عن مجاهد رحمه الله أنه قال، وقيل عن غير مجاهد: عرضت القرآن على ابن عباس من فاتحته إلى خاتمته، أستوقفه عند كل آية وأسأله عن تفسيرها. إذن هم يفقهون، حاجتهم إلى معرفة معاني القرآن. وفي من جاور ابن عباس رضي الله عنه ويقول: فما كنت أجالسه إلا لأسمع منه تفسير القرآن. إذن مسألة حاجة الناس إلى الفهم معاني القرآن مطلوبة. كلما بعد الناس عن عهد النبوة كلما قل عندهم الإدراك لهذه الفهوم. ولهذا نلحظ في الآونة الأخيرة بدأت تظهر عندنا تفاسير ولكنها تخالف تفسير السلف. في فرق بين تفسير لا يخالف ومعاصر وحديث وله ما يدل عليه والعقل يقبله وليس هناك في النصوص الشرعية ما يرده، وبين اجتهاد ليس له أي أصل نعتمد عليه في بيان هذا. ولهذا قعد العلماء قواعد التفسير ونصوا على أن من أهم قواعدها أن كل تفسير للآية لا بد أن يكون راجعا إلى تفسير السلف أو إلى أحد أقوالهم. وهذه مسألة تأتي إن شاء الله في الحديث على قواعد التفسير. أكتفي بهذا القدر في هذا المجلس، وأسأل الله أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، ونستكمل إن شاء الله في المجلس الثاني بعد صلاة العصر بإذن الله تعالى. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.